يا ابني ايه
خدت بالك نظام تفكير كروتها اول اوام عارف انت هتقول لي مدرسه اسمع سلطان مفرح مسئله عايز يشوف الخطه بتاعتك دي سفرش وبراتي مع بيرون ليه مش ممكن تشيكي ده اللي عرفته من عمي زكي ونص كفايه عليك يا وحش عليك اللي اصلح وفصل وكل حاجه ممكن اقول لي I'm gonna go get some more.